السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي واخواتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسلام. أول حاجة نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. معلش اتأخرنا عليكم كتير في الفيديوهات، بس يا ريت تفاعل على الفيديوهات عشان القناة واقعة خالص يعني. آه، طبعا أنا جالي رسائل كتير أوي يا جماعة. يا محمود على الخاص. يا محمود احنا ما بنتفرجش على القناة علشان خاطر بيبقى فيها شتيمة وكده، واحنا عندنا أولاد صغيرة وأطفال، واحنا بنحبكم، بس يعني الشتيمة والحاجات دي طبعا رأيك فوق دماغي، وانت عندك حق طبعا. بس المشكلة اللي أنا كنت فيها دي خلاص كانت يعني مرحلة وعدت، وأنا الطاقة اللي عندي كلها أنا فرغتها يعني على السوشيال ميديا. بس خدت قرار يعني ان خلاص انا مش هتكلم تاني على السوشيال ميديا في الحوارات ديت، لان خدوا بما فيه الكفاية، والحمد لله وشكر لله يعني. القانون برضو حقنا محفوظ عند في القانون يعني والحمد لله والشكر لله ان هي جت على قد كده وسبب المشكلة ان هي جات لي وانا صغير، بحمد ربنا علشان خاطر يعني ظهرت لي اشياء كتير حواليا وعرفتني مين حبيبي ومين عدوي، فنحمد الله ونشكر فضله. فتأكدوا ان انا يعني خلاص المشكلة دي انا مش هتكلم فيها. محمد جمال برضو كلمني كتير، برضو قال لي يا محمود، والناس بتكتب لي عندي في التعليقات طمنا على محمود عشان احنا ما بنروحوش عنده علشان خاطر يعني بينزل فيديوهات فيها شتيمة، واحنا عندنا اطفال وكلام من ديت. فمحمد طبعا بلغني بالحاجات دي على طول، بيتواصل معايا دايما وكلمني وقال لي يعني قال لي يا محمود، الكتير متابعين بيكلموني، فحاول تعمل لهم فيديو وتفهمهم وكده. ف طبعا انا طلعت بالفيديو ده النهارده عشان يعني اعرف حضراتكم ان انا مش خلاص المشكلة ديت كانت يعني حاجة عدت في حياتي كده وراحت لحالها. ونحمد الله ونشكر الله ان هي جت لحد كده و... واللي في القلب في القلب يعني. بس حوار ان الواحد يطلع تاني على السوشيال ميديا والكلام من ديت خلاص. بس انا يعني ايه عرفتهم ان انا ممكن اعمل اي حاجة يعني. لان في ناس كده يعني لما بتتعامل معاهم بأدب زيادة عن اللزوم فهم بيفكروا ان انت ضعيف. لا، مفيش اي حد ضعيف على كوكب الارض. كل واحد في ليه طاقة وبتخلص الطاقة. فنحمد الله ونشكر فضله ونشكر أي أخ وأي أخت وقفوا معايا وبيسألوا عليا وناس كتير برضو يعني مش عايز أقول ناس إن يعني آه، زي والدتي كده وزي أختي اللي دايما بيسألوا على والدي ووالدتي وبيبعتوا لي رسائل يا محمود احنا ممكن نطلعوهم عمرة أو حج على حسابنا. والله هذا حصل، وكتبوا لي كتير على الخاص وحابين إن هم يعملوا حاجة زي كده. فالحاجة دي بتسعدني جدا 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 جدا، وببقى يعني فخور إن أنا وصلت للناس إيه، ان انا انسان مش وحش، انا انسان كويس بادبي وباخلاقي. وكل واحد طبعا الافعال اللي بيعملها بيدل على البيئه اللي هو طالع منها. الحمد لله وشكر لله، والدي ووالدتي ربنا دايما على الحلال، وربنا دايما على الاصول، وربنا دايما على العفه وعزه النفس ونحمد الله ونشكر فضله. كل ده برضو يعني لقيته في حياتي، لقيته في زوجتي الحمد لله وشكر لله ان اعلنت اسلامها، لقيته في بنتي، لقيته في عيله كويسة ربنا كرمني بيها في الغربة، عوضتني عن أهلي في مصر وبيخافوا عليها جدا. نحمد الله ونشكر فضله. فأنا كنت لازم إن أنا أطلع أعمل الفيديو ديت علشان خاطر أنا شايف إن في ناس كتير زعلانة مني بسبب الحاجة ديت. ومحمد برضو محمد جمال الفيديو ده برضو هينزله عنده على المنتدى برضو علشان خاطر في ناس كتير بتسأل عليا. فأنا أوعدكم إن يعني هنرجع لحياتنا الطبيعية تاني، وفيديوهات خروج وأكل وشرب
وفيديوهات يعني تدخل البهجة عليكم إن شاء الله بإذن الله. أنا يا جماعة عمري ما كنت كده، عمري ما مش أسلوبه ولا تربيتي محمود اللي شفتوه في الفيديوهات اللي هو متنرفز وكده، لأ مش أسلوبه خالص. بس ساعات في حاجات في الحياة بتجبرك إن أنت تعمل حاجات أنت ما أنتش عايز تعملها، بيبقى غصب عنك يعني. فنحمد الله ونشكر فضله، وشكرا تاني وتالت ومليون لأي حد وقف جنبي، أي حد كتب لي تعليق كويس، أي حد اداني تعليق دفعني دفعة لقدام. أنا يعني مانن بالشكر ليكم والله العظيم. وتحياتي لكل أخ وكل أخت بيتابعونا، سواء من السعودية، من الكويت، من العراق، من سوريا، من مصر، اسكندرية، الشرقية، عمان، يعني من جميع الدول. يعني أنا بعت لكم سلامنا من أرض روما لغاية عندكم. وأتمنى دايما أكون عند حسن ظنكم. ولو أنت كنت زعلان مني، لو أنت كنت زعلان مني، أو أنت يا أم كنت زعلانة مني، أو أنت يا أخويا، أو أنت يا أختي، أتمنى تسيبولي تعليق علشان خاطر أعرف إن أنا، أو أقدر إن أنا آه، يعني أكون وصلت لكم إن محمود مش الشخص اللي شفتوه في الفيديوهات. فيا ريت تسيبوا لي تعليق علشان أعرف إن خلاص جمهوري رجع لي تاني، إخواتي رجعوا لي تاني، عائلتي رجعوا لي تاني. وإن شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. أم نادين كويسة الحمد لله، نادين كويسة الحمد لله. بس أم نادين يعني شوية تعبانة، برد وسخونية وكده. ادعوا لها يعني ربنا يشفيها، ده سبب برضو ان احنا بقالنا شويه ما بننزلش فيديوهات. ونشوفكم على خير، وما تنسوش دعواتكم لاخواتنا في فلسطين. السلام عليكم.